راس الخيط، هو راس الخيط نيت بالنسبة لحياتي. حيت علاش؟ باش ما نكذبش عليك، واحد ال période في حياتي انايا كنت كنقول واش غادي نبقى انا خدام، هو انني نكون ما خدامش في البيرو. حيت انا ماشي زعما ضد ال bureau، ال bureau مزيان انك تخدم فيه في الاول وكذا، ولكن انا عزيز عليا انني نكون حر، voilà، نكون خدام à distance، يعني نخدم مع ديك l'entreprise ماشي مشكل، ولكن نخدم منين ما بغيت وفين ما بغيت ووقت ما بغيت. donc هذا بعدا الحلم الثاني حققته. الحلم الثالث اللي باغي نحقق وان شاء الله غادي معكم في راس الخيط، هو ندير ال brand ديالي. à chaque fois كنت كنقلب كيفاش، كنلقى صعوبات. donc الحمد لله فاش دخلت راس الخيط لقيت راس الخيط لهذه القضية هذه، والحمد لله. donc راه غادي الحلم تيتحقق. فاش جيت انا راس الخيط صراحة تصدمت، كنقول واش هذا الشيء في المغرب ولا في امريكان ولا شنو؟ حيت علاش هذا ال système هذا ما كنقول واش هاد الناس هادو مغاربه؟ ما يمكنش. حيت علاش؟ اول مرة في حياتي زعما to be honest، اول مرة في حياتي تنشوف community ما فيهاش الاستاذ. donc انت فاش كتجي كتدخل ما كتدهشرش، كتجي كتلقى déjà الناس كتجيو كيعاونوك كذا، كلشي كيعاونك، وتيبقى دوك ال mentors كيبقاو تيتبعوا معاك، يعني كيزيدوا يفاليديو لك ديك المعلومة اللي اصلا تعطاتك، اولا كيجيو كيصححوا لك مثلا كانت شي معلومة خاطئه. وهذه حاجة زوينة بزاف، يعني ما كتبقاش انت à chaque fois محتاج الاستاذ، انت صافي كتجي كتندمج مع ال community. وهذه حاجة صراحة عجبتني بزاف، لان هذا الشيء اول مرة تنشوفه. الحب ديالي لل branding، باش انني نجلس ونبراندي شي حاجه، هذيك صراحة هي في هذاك ال process انا كان enjoy. وهذا الشيء اللي لقيت مع راس الخيط، انني باش كتشد واحد store كتبرانديه انت راسك كدير، كتربي عليه الكبده. انا دابا راه والله ما ساخي بهذا ال store اللي فيه انا، واخا زعما نبيعو والله ما ساخي به صراحه. والله لا je suis fier de vous، حق الله، to be honest. حيت علاش؟ تبارك الله عليكم، كديروا واحد العمل اللي هو كبير بزاف، حيت باش تفولوي مع كل واحد.